ليش ممكن الواحد يحط وقت وجهد كبير عشان يعمل إشي ما له أي فايدة عملية؟ يعني تخيل تضيع سنين من حياتك عشان تعمل لوحة أو تمثال هيك بس. يعني لا هي سيارة بتقدر تتنقل فيها، ولا بتطعميك، ولا بتدفيك، ولا إشي. بالأردن لقوا تماثيل جبصين عمرها 10,000 سنة. يعني من 10,000 سنة كان الإنسان مستعد إنه يجيب الحجر الجيري ويسخنه ليمكن 800 درجة مئوية بدون فرن ويخلطه مع مي، ويروح آخر الدنيا عند البحر الميت مشي. عشان إيش؟ عشان يجيب مواد يعمل منها ألوان. استثمار وقت وجهد وطاقة وغلبة، كل هذا ليش؟ عشان بالله يعمل تماثيل يقعد يتفرج عليهم. إيش بتهيأ له؟ إشي مش منطقي، صح؟ معقول إحنا بنحتاج هذا النوع من الأنشطة؟ معقول الإنسان بيحتاج الفن؟ يمكن مش بس بنحتاجه، يمكن ما كنا رح نكون اليوم هون من دونه. يعتقد إنه الفن هو من أهم الأشياء اللي صارت معنا. من بين ملايين الأجناس التانية على الكوكب، إحنا تقريباً المتحكمين الرئيسيين فيه. ليش؟ طب ما هو الأسد أقوى منك 100 مرة، ليش مش هو المدير؟ صح إحنا أضعف منه جسدياً، بس في إشي بيميزنا عن كل الباقيين: قدرتنا على الخيال وإحاكة القصص. شوف شو اللي صار. قبل 12,000 سنة كانوا عبارة عن جماعات متفرقة بلموا نباتات، بصيدوا حيوانات، بكلوها وبنتقلوا على المكان اللي بعده. مرت فترة كانت الطبيعة مش مريحيتهم، قحط، جفاف، فيش إشي ياكلوه. وإذ اهتدى الإنسان لنبتة مميزة، القمح، القمحة اللي غيرت البشرية. اكتشفوا إنه إذا زرعوا قمح بكفيهم سنة بدون ما يخرب، هيك ببطلوا يضطروا ينتقلوا من مكان لمكان عشان يدوروا أكل. إحنا خلينا نقعد هون بدل التنقل والصيد ولم البقايا، وصارت الثورة الزراعية. لما أجي أعطي البشر أكلهم، أنا هيك عملت فراغ كبير بيومهم، لأنه بالنهاية كانت حياتهم متمحورة حوالين الصراع من أجل البقاء والركض وراء الأكل. اللي صار سمح للناس إنها توزع المهام، وبلشت المجتمعات والحضارة الإنسانية تطلع وتكبر. صار اللي مش شاطر بالزراعة ينظف أو يبتكر أو يبني، وهيك بلش الجانب الفكري للإنسان يطلع ويتطور ويتعقد أكثر. تماثيل عين غزال مثلاً من أقدم التماثيل بالعالم، يعتقد إنه كان لها غرض ديني. أنا بدي أجسد الأفكار اللي براسي عن الآلهة والإنسانية والمجتمع بإشي ملموس، ولما بعمل هيك الفكرة بتقوى وبتكتسب وجود على أرض الواقع. هاي الأفكار كانت ضرورية كتير عشان تجمع الناس إنهم يتعاونوا ويشتغلوا مع بعض، لأنه عندهم فكر مشترك، فأنا بقدر أوثق فيهم. واحدة من التماثيل مثلاً كانت لأنثى مبين صدرها وبطنها، كنوع من تقديس الأنوثة والحمل واعتباره مصدر الحياة. واحدة من أقدم اللوحات هي لوحة ليلات الغسول اللي من العصر الحجري النحاسي، يعني قبل أكثر من 6,000 سنة. اللوحة فيها نجمة وناس بلفوا حواليها، يعني زي نوع من أنواع الطقوس أو الشعائر الدينية. هلأ اللوحة ملونة، يعني كانوا يبذلوا جهد كبير عشان يستخلصوا الألوان من النباتات ويلونوها. صار الإنسان يصور ويوثق حياته. هاي القدرة على توثيق الأفكار بالعالم الخارجي عملت زي عقل جماعي. صار الإنسان مش بس يأثر على الناس اللي حواليه، بل يأثر على شخص حتى لو أجا بعد موته ب100 سنة رح توصلوا المعرفة. ولما بصير في عقل وإدراك وتجارب جماعية، إمكانات هيك مجتمع بتصير أحسن من الأسد ب100 مرة وبتتفوق عليه. صح إنه حتى من أيام الصيد والتجميع أو حقبة الهانتر جاذرر كان في رسومات ودلائل على الابتكار والتعبير. حتى مش بس البشر، إنسان نياندرتال والهومو إريكتوس كمان لقوا لهم آثار تجمعات وحتى فن بدائي. بس الانطلاقة الأساسية لهاي الرحلة التراكمية اللي وصلتنا اليوم لهون كانت من وقت ما استقر الإنسان وبلش يبني وأسس مجتمع حواليه. القمح وتربية الحيوانات غيروا البشرية للأبد. حتى بالفخار والسراج تبع الضوء مثلاً بنشوف إنه بداياته كانت كتير بدائية وبسيطة ومش كتير عملي. يعني إذا دق في إشي بنكب الزيت وبتنحرق الدار. طب وبعدين كيف بدنا نقلل احتمالية إنها تنحرق الدار اللي فيها؟ طب شو رأيك نغير شكله شوي؟ صار السراج يتطور ويتحسن ويصير مبتكر وعملي أكتر، حتى إنهم صاروا يلونوه ويزخرفوه عشان لما يطلعوا عليه ينبسطوا، يعني يتركوا لمستهم الفنية. الابتكار والفن سواء كان بالفخار أو الأدوات أو أي إشي تاني صار يتراكم عبر الأجيال ويتحسن مع الأيام. مش بس كان إشارة للازدهار والاستقرار، كان كمان إشارة للقوة والتفوق واللف والدوران. برضو إحنا من يومنا بنلف وندور. اطلع على المدرج الروماني بعمان مثلا، مكان معمول بطريقة مبتكرة ومبدعة جدا، بوسع أكثر من 6,000 شخص، وفي مكان إذا وقفت فيه بيعمل تأثير على صوتك زي الميكروفون، الكل بيقدر يسمعك. هاي إشارة ورسالة للكل إنه إحنا في عنا قوة وازدهار، باللعبش معنا. كانوا يعملوا هون اجتماعات وخطابات، بس إيش كمان كانوا يعملوا؟ كانوا يلهوا العالم. بدنا نرفع الأسعار،
اعملوا لهم كم من حفلة بالمدرج، خليهم يغيروا جو ويسهروا وينبسطوا. اعملوا لهم مصارعات، خليهم يضيعوا وقتهم. بكرة كلها كم يوم وبنسوا الأسعار مان. الفن والعلوم مرتبطين مع بعض بشكل طبيعي. احنا بلشنا نرسم قبل ما نكتب. كلمة فن باليونان القديمة كانت تكني، اللي هي اشتق منها كلمة تقنية، يعني تكنيك أو تكنولوجي. وهاي الممارسات بتصير بالعلوم والفن على حد سواء، تحليل ومراقبة وتطبيق. حتى الكتابة بلشت كتابة تصويرية واللي هي جاي من الفن. حرف A مثلا بلش كرسمة لراس الثور، حرف B بلش كرسمة لبيت، وهيك اتطورت وطلعت الكتابة. هلأ بالفترة الحالية ممكن نعتبر إنه الفن صار متخصص لناس معينين مهتمين فيه، ذوق معين. طيب لا تنسوا إنه إحنا هلأ في عنا كتابة وكمبيوترات وبرمجيات وإنترنت. هاي الوسائل كلها صارت تغني الإنسان إنه يضطر يرسم وينحت ويصنع فن كوسيلة أساسية للتعبير والتوثيق. الفن ضروري جداً لإشباع احتياجاتنا الفكرية اللي شكلها مهمة زي الاحتياجات الجسدية، من رسم لنحت للعمارة للشوارع للأواعي اللي بنلبسها اليوم. الفن مع إنه تفرع وتغيرت تعريفاته، بس رح يضل جزء مهم من حضارتنا ومن ثقافتنا كبشر. بعدين إيش يعني فن أصلاً؟ المفروض إنه الفن هو أي إشي ملموس بجسد فيه الإنسان مشاعره وحياته وأفكاره. هذا الخاتم فن، الشارع فن، الكمبيوتر فن، أي إشي ممكن تعتبره فن. إحنا أحيان كتير بنستخف بالحضارات القديمة وبنعتبر إنهم ناس بدائيين يدوب كانوا يفهموا. بس خلال دراستي لرحلة الإنسان بهذا المشروع اتأكدت إنه الإنسان القديم لا يقل أهمية عني وعنك. بالعكس، لولاهم ما كنا رح نكون موجودين اليوم. هم اللي أسسوا لحضارتنا ومعرفتنا، والفن رح يضل يحيط فينا بكل زمان ومكان. سلام.